خاطش نعاودو نولو المقصود تاعنا باش يقول لك باللي حنايا لازم نجيبو مدرب اللي لازم نلعبو اللعب بالطريقة تاعنا. ما بقاش طريقه، ما بقاش. خاطش علاه؟ تصيب لعابه تاع هولندا يلعبوا في اسبانيا، لعابه تاع اسبانيا يلعبوا في طليان، لعابه تاع طليان يلعبوا في الالمان، لعابه تاع الالمان يلعبوا في انجليز. ما كاش زعما باش تجي تقول لي اللعب بالطريقة تاع اللعب الجزائرية ولا اللعب الكاميروني ولا اللعب النيجيري ولا اللعب، لا، ما كاش من هذه خرافات تاعكم نتوما، راكم تخرفوا. انا نقول لكم نتوما، انت ماجر بالشيخ من الجماعة هذو، جماعة تما غير هما برك راكم تخرفوا. والغلطة اللي دارها زاتشي mais عيط لذاك عبود نوعك، عيبود نوعك اسمه شتي. لا، نهار اللي هذا عيبود كيفاه نتايا كنت contre اللاعبين المحترفين، نهار اللي هذاك الصحافي فوطا، عندي الفيديو، كنت في الشروق، نتوما كنتوا في الشروق، نهار اللي فوطا على كريستيانو ميسي، هذا عيبود دار لهم كيما هكا. من حقه يفوتي عليهم، حرية التعبير. انت كيف كنتو contre لاعبين محترفين واليوم جابك. انا علاه جابك هذا زاتشي؟ علاه جابك؟ مانيش عارف علاه جابك، والله ماني عارف علاه جابك. انا تبان لي فريق تاع راوراوا اللي كان من اخير ما انجبت الام الجزائريه، اللي كانوا في staff technique مع راوراوا، من اخير ما انجبت. حنا نتمناو ان شاء الله بربي هذا الناس اللي راهم مع زاتشي يعرفوا كيفاش يتعاملوا مع هذا الناس خوانه. هذو الناس، هذو ناس خوانه. هذو عندنا حنا صحافة ونطرطقها وما على بالي تبع ناس خوانه. خاطش علاه؟ هما اللي دقدقوا ال sport في الجزائر، ماشي فريق الوطني، ال sport في الجزائر. هذو ناس دقدقوا ال sport في الجزائر ويزيدوا يهضروا لك لو كان نعرفوا الشعب مش باغينا ما نجوش. يا ودي روحوا، الله لا ردكم، نتوما ما تجوش. انا نتمنى ان شاء الله بربي نتوما ما كاش، نتمناو ان شاء الله بربي ما نشوفوكمش. خاطش علاه؟ من نهار اللي بنتوا علينا نتوما خسرتونا البسمه، قلعتونا البسمة من قلوبنا، من وجوهنا قلعتوها لنا نتوما. كيفاش ها خصوصية والطريقة اللعب ولازم مدرب ولازم، يا ودي حنايا ما خاصناش. مسيو بالشيخ، انا ما عمي الحاج بالشيخ، عمي الحاج بالشيخ، انا ما خاصنيش مدرب اللي يجي بيصنعنا حنايا. l'équipe مصنوعة في 12 عام، الرجالة تتعب عليها. فريق راه مصنوع صايك، راه واجد، ام هيكل، اللعابه كاينين، كلش كاين. خاصنا مدرب يجي خاطر رانا retard. ما تجيش تقول باللي ودي لا وراحت لنا وصايك، لا، رانا retard غير في المدرب. حنا خاصنا مدرب يجي. خاطر علاه؟ لعابه راهم عندنا، غلام مازال غلام، مبولحي مازال مبولحي، محرز مازال، فيغولي مازال، هادو مازال، هادو مشى عندهم 35 عام، 34 عام، 36 عام، مازال كاينين هادو. هادو مش كيما نتوما، هادو غدوه ان شاء الله يلحق 29 30 يوخر بالسكات. نتوما اللي قعدتوا ميدير كيما قاعدين الناس في القهاوي، تسقسي الشوابين نديرو كيما في 92 تهضر معاه تقول له شكون اللي يلعب، يقول لك ماجر. في 92، من 80 حتى 92 مع شكون؟ ماجر. ما بغيتوش توخروا، نتوما اللي ما عطيتوش الثقة للاعبين اللي كانوا موراكم، ما عطيتوهمش الثقه، ما خليت قلعتوا لهم الامان. الامان انت باش تتكلم تقول لهم باللي كاين لعابه اللي قلعوا لهم الامان ما يلعبوش في الفريق الوطني. نتوما اللي قلعتوا الامان les jeunes اللي كانوا في les équipes تاعكم، وقلعتوا الامان للناس اللي كانوا جايين موراكم في الفريق الوطني. انت ما تستاهلش تروح ل 82، تروح Coupe du monde، ماشي انت تستاهل تروح. Normalement كون راح بويش ولا راح واحد اخر ولا شكون اللي يروح في بلاصتك، انت ما تروحش، انت خاص تمشي لعاب. ماجر normalement يروح غمري، ما تروحش نتايا. انت ما بنتش، انت شادرت كاع، شادرت، كثر خير بورتو، نتايا شادرتو. خصوصيات، خصوصيات، باقيش خصوصيات نتوما في اللعب، خصوصيات تاع اللعب نتوما كل واحد عنده طريقه تاعو، مدرب يجيب لك طريقه تاعو يجيب لك. مازال حنايا لاعبين هادو المدربين راهم يمشوا بالورقة والستيلو، لاعب عطية الخطة كي يلعب. حنا راهم عندنا لاعبين راهم هيكلين، راهم واجدين، قاضي ماضي صعيب. روحوا سقسوا التوفيق قريشي، المدربين كانوا يخدموا، روحوا سقسوا التوفيق قريشي. نتوما مساكم باغيين تسقسوا، نتوما جايكم عيب. روحوا سقسوا التوفيق قريشي ملي تبغوا تهضروا على المدربين كي راهم يخدموا دروك، روحوا سقسوا التوفيق قريشي، يقولوا التوفيق قريشي خويا المدربين كي راهم يخدموا، ايا يقول لك كي راهم يخدموا باللي يا ودي. انتوما كون باغي تجيبوا مدرب ويعاود يصنع équipe كاع وحده اخرى. لا لا خويا، مدرب اللي يقعد هنا ويسكن هنا ودي مكاش، هذه مكاش، هذه كاع مكاش، هذه كاع مكاش، هذه كاع مكاش تاع مدرب يقعد هنا ويقعد يسكن هنا ويقعد مكاش. الا بغى يقعد هنا يبغى، بغى يروح بغى يروح، مكاش هذه تاع مدرب اللي يقعد هنا. خاطش علاه انت ما عندكش بطوله، بطوله تكمل الناس كلهم في البحر في اوت، بركا ما تقودوا علينا، بطوله يكون في اوت، ها بركا كاين بطوله تلعب في اوت ولا ها الشيطانه، ها بركا ما تقودوا علينا، بنادم حشمان منكم، ها الشيطانه كاين بطوله تلعب في اوت ولا ها بركا واه. الناس صايمه، الناس لاهية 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 بيشري خضرة، لاهية بالخضره ولا يروح يتفرج لك تايا. الناس صايمه، الناس عاد الناس عاد شكون تايا، شكون بيجي يلعب يشوف فيك تايا؟ على لعبكم الزين يجوا يلعبوا يجوا يتفرجوا فيكم في رمضان ولا هيا ديروا ساعة قبل الاذان، واه الناس تجي تضيع الوقت عليكم، تجيو تضيعوا الوقت عليكم. ها بركا ما تشكلوا. شكون l'entraîneur بي يقعد لك نتايا في اوت، يقعد يدور لك نتايا هنايا يحوس على على اللاعبين والناس دايرة les vacances. ها بركا شكون بيلعب لك تاي؟ ها هضروا هضره رزينه، بركا ما جايبينها من الكعاله وتنشعوا. انتم راكم قاعدين من الكعاله، راكم تخرفوا، راكم تخرفوا. لا طارطه منا يتلي طارت منا. حان على الشيطان. انت بروحك قلت الحمد لله يا ربي ما عندناش فريق. بصح علاه قلت باللي شوف بنادم اللي كان حاقد في قلبه هذا بالشيخ نهار اللي خرجنا 2017، خرجنا ال coupe هذه اللي فاتت، coupe d'Afrique اللي فاتت، قال لهم كيما الحمد لله يا ربي ما عندناش فريق. ريح كان شادها في قلبه وطلقها. نهار اللي خرجنا خسرنا élimina الدنمارك، الحمد لله يا ربي ما عندناش فريق. بصح فريق انتوما ما خليتوش، انتوما هديتوا الفريق، انتوما تشيتوا لهم الشخصية تاعهم، انتوما درتوا لهم حرب نفسية. حنا نعقلوا النصارى كانوا يديروا l'adversaire تاعهم، يديروا لهم حرب نفسية. بصح حنا ما سناش تونس دارت علينا حرب نفسية، ما سناش السنغال دارت علينا حرب نفسية، ما سناش نيجيريا وما دارتش علينا حرب نفسية. بصح انتوما درتوا اللعابه الجزائريين حرب نفسية، انتوما الاعلاميين والنقاد والمحللين والحالين وكاع كيما راكم. انت يضربك تا بوحنيكه محرز 100 زوار، الناس كاع مقادره تدير لهم كيما هكا، ولا quatre تاع السكنة، quatre تاع التصويره. هاد انتوما كي وليتو تحطموا في الفريق الوطني الجزائري. عارف تشوف لازم كل واحد يعرف صوابه، يعرف صلاحه. انتوما خلوه يجيب مدرب يجيب. بالنسبة لينا كون جيتو نتوما وطنيين صالحين، وطنيين صالحين، تكلموا على بالماضي، جمال بالماضي مدرب راه مهيكل واجد قاضي ماضي، راه واجد. بصح نتوما ماشي صالحين، نتوما غير وطنيين، نتوما ماشي وطنيين. كون جيتو وطنيين vrai وطنيين وتسكتوا، خاطر علاه بالماضي يعرفكم نتوما كي دايرين، يعرفكم باللي دقدقوه غير وغيارين، غيارين، ماشي قضية تاع غيارين، ما تبغوا حتى حاجة، تبغوا رواحكم. نتوما كنتو تحوسوا على زاتشي يديركم يزربعكم، واحد يعوم من واحد منا يجيب لكم ديك القصيدة تاع عومي يا شيخ عومي، تاع حاقد على اللاعبين تاع الفريق الوطني الجزائري. نهار اللي ليستر كانت مع اللي دارني دار لهم هاك، قلت لكم هيا حنا باش نقولوا والله لا هدرتك لا خرجت مزية نتايا، سمعوك انجليز راحوا جابوا ردوا كونتي ليستر وليستر يتربح. والله العظيم الحمد لله سمعوك على بالك، تسمى تا ولا كونتي باش ليستر يتربح، تا ولا كونتي باش ليستر يتربح. الحمد لله يا ربي. حنايا حاجة في قلبي والله لا قلتها، ماشي نكره سليماني ولا، حنا نعقلوا بوحنيكه، ما بوحنيكه بالشيخ ماجر، شعيب، شعبه، تهويده، حدوره، نعقلوا كانوا يقطعوا في فيغولي مين يدخل l'arbitre يصفر يدلوها، ودخل بدل مع اللعابات التريكوات. قعدت نقارعكم انا سليماني مي ولا يدخل دقيقة ولا، قعدت نقارعكم باش تقولوا دي سليماني يدخل يمد الخامسة للجوارة، هذه يولي هذه لا ما تكلموهاش، تخافوا من السبعة. قال لك روح دور، روح دور الشكامه، يعرفكم باللي شكامه، يعرفكم كاع شكامه، يعرفكم بالواحد باللي نتوما شكامه، كاش الراجل فيكم النيف ما عندكم شي. وتحية ولاد الجزائر وين ما كانوا، تحية كاع ولاد الجزائر وين ما كانوا، وسكتوا وخلوا المدرب اللي يجي خلوه يخدم، خاطر راني عارف، انا عندي ثقة في المدرب اللي غادي يجي، غادي يدور هنايا في les stades، غادي يعرف باللي هاد اللاعبين يصلحوا الكره الشاطئيه، يصلحوا الكره الشاطئيه، ما يصلحوش كاع يلعبوا في ال top niveau. عيبه عيب باش واحد منا يروح يسامي محرزه، يلعب مع محرز، عيب باش يباسي محرزه، والله لا عيبه، ماشي جاية كاع مكاشه. ديروا équipe وحده اخرى تاع، ديروا وحده تاع l'équipe nationale تاع اللي منا، وديروا خلونا هذوك وحدهم، هذوك يجوا يلعبوا top niveau contre نيجيريا، contre كاميرون، contre les équipes الكبار. انتم لا نلعبوا مع السودان، خاطر نعرفوا باللي السودان تغبنكم. هذه باحترامات للسودان، مش راني نطيح بالسودان باش راني، خاطر علاه قالوا الكونغو ولا مع قالوا لازم نربحوها مدرب لا مدرب. عمر هذه كاع من كاسي، هذه تاع واحد بادئ، واحد هذو ناس سفهاء اللي يتكلموا هذه الهضرة، هذو تصيب ناس سفهاء يتكلموا هذه الهضرة، هذه هي. والمدرب لا جاي خلوه يخدم، خاطر راني عارف باللي ما كان والو هنا، ما كان والو، غادي يعيا يدور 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 ويقول لهم لا بغيتو نجيب لكم ليه صح، بغيتو لهنا انا نروح ونخليكم. هذه هي. وتحية ولاد الجزائر وزعيم خويا سكيلاتشي، كريم علي خويا، طارق تاعنا تاع l'agence، وعبدو خويا تاع ميسلر، وتحية كاع ولاد الجزائر من طارق والباب العسار، ناس الصحراء كاع كيما داروا، وغاسي الغربة كاع كيما داروا، وين ما كاين الغريب تحية ولاد الجزائر وين ما كانوا، صحيتو. تحية كاع ولاد الجزائر، وتحية الجزائر، وتحية الجيش الوطني الشعبي الجزائري، صحيتو.